نقلبها في المرقه اللي كنت طيبتها déjà، ونديرها مده قصيرة برك تتشرب هذيك الخضرة، تتشرب كامل المرقه، ونقدمها في صحن التقديم ونطفي عليها. هنا كما راكم تشوفوا راني كملت الوجبة تاعنا ولا الطبق تاعنا راهو جاهز. قدمته في هذا الطاجين اللي قدموا فيه اخوانا المغاربة، كاين اللي قدموا فيه كاين اللي يطيبوا فيه. انا هذا عندي للتقديم فقط، ما نطيبش فيه. كيفاش جات ما شاء الله، جات تشهي. هذاك الصدر تاع الدجاج ولا هذاك العظام كنت نحيت منه وفتت منه كامل الدجاج اللي فيه وزوقت به من الفوق. حطيت الحميصه ديالي، زوقته بشوية نتاع معدنوس، يبقى اختياري.